السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. دونك اليوم ان شاء الله تعالى غادي نشوف واحد ليكزيرسيس كونسير الباراغراف الاولى بالنسبه لا دغوات دون لو بلان. فعندي 3 بوين اللي غادي نحاول نحدد لي كوردوني ديال لي فيكتور ديال الميليو. عندي دي كونديسيون باش نحل باش نلقى لي كوردوني ديال كيلكو بوين. دونك يعني لي دون لو ميليو ولكن بطريقه واحده اخرى مثلا بحال لي دونتيك اللي غادي نحاول انني نشوفوا الطريقه كيفاش وندوزو مباشره ليكزيرسيس. فعندي كما قلنا 3 ديال لي بوين ا بي سي وعندي نحسب لي فيكتور. دونك دون لو كا جينيرال اون جينيرال دونك عندي 2 بوين مثلا اللي هي ا اكس ا y ا وعندي بي لي كوردوني ديالها اكس بي y بي. دونك pour le vecteur AB شنو كتساوي؟ دونك دائما كنبدا بالنقطه اللي كتسالي منها الفيكتور، يعني غادي تكون x b moins x a y b moins y a. دونك اون جينيرال هكذا كنكتبوا العلاقه يعني ما بين في لي فيكتور. دونك الا جينا لابليكاسيون نوميريك فعندي AB شناهي؟ هي اكس بي يعني موان 7 موان اكس ا اللي هي موان 5 بوي عندي y بي يعني 4 موان y ا اللي هي موان 2 يعني AB هي موان 7 موان 5 هي موان 12 وعندي 4 موان 2 هي 4 بلس 2 سيتادير هي 6. هذا بالنسبه لا بي. دابا غادي نشوفوا سي بي. سي بي غادي نبدا دائما بي. فعندي موان 7 موان 4 موان 7 موان 4 وفي لي زيكريك عندي 4 موان 2 4 موان 2 يعني سي بي هي موان 7 موان 4 هي موان 11 و 4 موان 2 هي 2. هذا كونسيرن سي بي. بالنسبه للسي ا سي ا غادي نبدا ب ا عندي هي 5 دونك 5 موان 4 اللي هي سي وعندي في لي زيكريك هي موان 2 موان 2 سيتادير سي ا الفيكتور سي ا هي 5 موان 4 اللي هي 1 وعندي موان 2 موان 4 اللي موان 2 اللي هي موان 4. هذا بالنسبه لي فيكتور. بالنسبه للكيستيون الثاني عندنا غادي نحددوا لي كوردوني ديال اي و جي لي ميليو دو ا سي اي بي سي اون باراليل سيتادير اي لو ميليو دو ا سي و جي لو ميليو دو بي سي. اون جينيرال الا كانت عندي واحد النقطه باغ اكزومبل ام لو ميليو دو ا بي ديال السيغمون ا بي اون جينيرال كيكونوا لي كوردوني ديالها ام شناهي؟ هي اكس ا بلس اكس بي سور 2 هادشي شفناه العام اللي فات و y ا بلس y بي سور 2. دونك هنا اي شنو غادي تكون عندي؟ شنو هما لي كوردوني ديالها؟ غادي تكون هي اكس ا بلس اكس سي سور 2 وبالنسبه لي زيكريك y ا بلس y سي سور 2. دونك بور لابليكاسيون نيميريك شنو غادي تكون عندي؟ اكس ا عندي هي 5 و اكس سي هي 4 دونك سور 2 y ا هي موان 2 و y سي هي بلس 2 سور 2 سيتادير اي شنو هما لي كوردوني ديالها؟ عندي هنا 9 على 2 وعندي في لي زيكريك هي 0 لان موان 2 بلس 2. بور جي جي شناهي؟ هي لو ميليو ديال بي سي يعني غادي تكون اكس بي بلس اكس سي على 2 و y بي بلس y سي على 2. مهم نكتبوا هاد العلاقات هادي باش ما نغلطوش في الحساب. اكس بي هي موان 7 و اكس سي هي 4 دونك بلس 4 سور 2
و y b هي 4 و y c هي جوج دونك هي sur 2 بمعنى ان جي شنا هي moins 7 plus 4 دونك هي moins 3 moins 3 sur 2 و 4 plus 2 هي 6 6 sur 2 دونك هي 3 دونك لي كوردوني ديال اي هي 9 على جوج 0 و لي كوردوني ديال جي هي moins 3 sur 2 3 بالنسبه للكيستيون 3 دونك اون فا ديتيرميني لي كوردوني ديال دي على شرط ان ا بي سي دي باراليلوغرام دونك الا رسمت انا متوازي الاضلاع على هذا الشكل هذا فغادي تكون كنمشيو بطبيعه الحال بالترتيب عندي ا بي سي دي فباش يكون ا بي سي دي باراليلوغرام خص هاد الفيكتور ا بي الفيكتور ا بي تكون كتساوي الفيكتور دي سي ا بي حسبناها في الكيستيون الاولاني دونك عندي ا بي شنا هي موان 12 16 شنو كتساوي الفيكتور دي سي شنو هي دي سي هي اكس سي موان اكس دي الا اعتبرنا ان دي لي كوردوني ديالها هما اكس دي ايغريك دي فغادي تكون اكس سي اللي هي 4 موان اكس دي وبالنسبه لي زيغريك غادي تكون 2 اللي هي ايغريك سي موان ايغريك دي دونك هذا اكس كيساوي الاكس والايغريك تساوي الايغريك دونك غادي تكون موان 12 كتساوي 4 موان اكس دي و 6 كتساوي 2 موان ايغريك دي دونك في ليكواسيون الاولى الا جبت الربعه لهنايا غادي تولي موان 16 كتساوي اكس دي وهنا الا جبت جوج لهنا غتولي موان 2 6 ناقص جوج هي 4 كتساوي موان ايغريك دي دونك هنا عندي موان نسيتها يعني اكس دي كتساوي 16 و ايغريك دي كتساوي 4 يعني pour que A, B, C, D est un parallélogramme, il faut que D, شنو هما لي كوردوني ديالها هي 16 16 4 دونك pour question 4 عندنا نحددوا لي كوردوني ديال E tel que B, le milieu de O1. Donc, حنا عندنا les coordonnées ديال le milieu. بقات ليا نحدد les coordonnées ديال واحد ديال الطروفه ديال لي سيغمون. دونك هنا شنو كتكون عندنا العلاقه؟ عندي B هي le milieu بمعنى ان les coordonnées ديال B en général شنو هما؟ هو X B Y B. شنو كتساوي؟ كتساوي Y X E plus X A sur 2 و كتساوي Y E plus Y A sur 2 يعني غيكون هذا كيساوي هذا وهذا كيساوي هذا وهادو معروفين بمعنى XB كتساوي XE plus XA sur 2 et YB غادي تكون كتساوي YE plus YA sur 2 فهنا خصني نحل هاد جوج ديال لي زيكواسيون فعندي جوج XB إلا ضربت كلشي في جوج غادي تعطيني هي XE plus XA et 2YB كتساوي YE plus YA دونك هنا يمكن لي نخرج YE و XE بلا مشكل دونك XE شنو كتساوي 2XB moins XA ياك et YE كتساوي 2YB moins YA إلا حطيت يعني لابليكاسيون نيميريك غادي تعطيني هي جوج اكس بي هي موان 7 موان اكس ا اللي هي 5 و ايغريك او غادي تكون كتساوي 2
y b عندي هي 4 moins y a يعني moins 2 c'est-à-dire عندي هنايا moins 14 moins 5 وهنا عندي 8 plus 2 يعني xe كتساوي moins 19 و ye كتساوي 10 دونك e شنو هما لي كوردوني ديالها هي moins 19 10 pour الكيستيون الاخراني شنو عندنا يعني نديتيرمينيو لي كوردوني ديال f tel que c'est l'identique de f par rapport à a شنو هي ليدونتيك يعني هي المماثله الا عندي نقطه مثلا سي هنايا وعندي مثلا ا هنايا باردون وعندي سي هنايا فباش تكون اف ليدونتيك دو سي بارابور ا شنو خص يكون خص تكون ا هادي اف ليدونتيك ديال سي بارابور ا c'est-à-dire ا هي لو ميليو دونك ا لو ميليو دو اف سي وغادي نخرجوا لي كوردوني ديال اف بحال اللي خرجنا من قبل بمعنى غادي تكون اكس ا شنو كتساوي اكس اف بلس اكس سي سور 2 اي y ديال ا هادو كلهم عندنا كتعطيني الاي ديال اف بلس الاي ديال سي سور 2 وغادي ندير الكالكول عادي دونك 2 اكس ا كتساوي اكس اف بلس اكس سي اي 2 y ا ايكال y اف بلس y سي يمكن لي نعزل اكس اف و y اف فغادي تعطيني اكس اف هي جوج اكس ا موان اكس سي و y اف هي 2 y a moins y c دونك باغ لابليكاسيون نيميريك شنو غادي تعطينا جوج x a هي 5 5 في جوج هي 10 و x c هي 4 دونك ناقص 4 غتعطيني هي 6 بوغ y f غادي تعطيني y a اللي هي moins 2 في 2 دونك هي moins 4 moins YC, donc il y a moins 2. Donc il y a moins 6. Donc les coordonnées ديال F بهاد الكونديسيون اللي هما عطينا غادي تكون هي 6 moins 6. دونك تنتمنى ان هاد لونطري ديال الكور ديال لا droite dans le plan يكون مفهوم بالنسبه لهاد لي زيكزيرسيس هذا. دونك اون فا فوار ان شاء الله تعالى بليزيور اكزيرسيس. دونك شكرا على المتابعه ديالكم وبالتوفيق لكم جميعا. السلام عليكم.